Alhamdulillah, bismillah, تتمة ديال التوتوريال. بالنسبة لا dernière فيديو غادي نشوفو كيفاش نصاوبو لو فوتور، هو هاد لابارتي اللي كاينة من الأسفل باش يكون عندنا الريزولتا فينال بهاد الشكل بحال هكا هنايا. فأول شيء تقريبا لو فوتور نفس البرانسيب اللي خدمنا به لارتيكل غادي نخدمو به لو فوتور، بمعنى غادي نحطو لين رابيد وهاد اكيو بورتفوليو غادي نحطهم في وسط الديف، كذلك ديرني ارتيكل بهاد لو كونتوني في وسط الديف وكونتاكت وهاد لو كونتوني في وسط الديف. فغادي نرجع لنوتباد بلس بلس في كوتي HTML في لا بارتي فوتور ندير ديف ID كلاس. بالنسبة للاي دي مثلا غادي نعطيه اف هنا بالنسبة للفوتور اف كولون 1، وهذا فقط غير اف كولون غير بهذا الشكل، ونفيرمي ديف في هذا المكان. اونتري غندير كوبي كولي لهاد لا فراز، وهنا بطبيعة الحال لا دوزيام كولون نعطيها 2، ونفيرمي لا ديف قبل كونتاكت كولون 3، ونفيرمي هنا ديف. اون ريمارك، هاد لو بي اللي كاين الاخر توتوريال ديالك tuto.com ما داخلش في وسط الديف، هذا فقط غير ان تكست عادي. غادي نونجستري لو ترافاي ونبداو ايتاب باغ ايتاب في لا بارتي CSS. فهنا فوتر ونبداو. اول شيء في الفوتر غادي ندخلو اون ايماج داريير بلان، يعني هاد لا كولور اللي كاين هادي اون ايماج داريير بلان. لا مشاتو مثلا دوسي لي في لي زيماج عندكم اون ايماج سابيل footer.jpg والشكل ديالها هو هذا. غندير اغروندير تيبان واحد الخط صغير هنا، يعني اون ايماج بهذا الشكل. غندير فيرمي نرجع لنوتباد بلس بلس فوتر باكجراوند URL ايماج، وهنا نمشي نجيب ليماج ديال الفوتر، كوبي كولي، حيد هاد لاسباس بوان فيرغول، اونجستري، نشوف لو تيست شنو غادي يعطي. هنا سي بون. وبغيت ملاحظة ما تعاودش ليماج، او غادي نديكلاري لا هوتور ديالها، غادي نديكلاري لا هوتور ديال ليماج. غادي نمشي نشوف لانفورماسيون ليماج شحال فيها في لا هوتور 194. فغادي نجي نوتباد بلس بلس ونقول ليه لا هوتور تكون 194 بيكسل. تما نسيت ما كتبتش بيكسل، كليك نديرو ان بتي تيست سي بون هنايا. ومعليش هنا لا بقى هذا غادي نقادوه من بعد. لا كولور يعني غادي نفضل كلشي نعطيه لا كولور بلونش ومن بعد نبدلو غير هاد لي كولور. فغادي نجي نديكلاري فوسط ديما غير في الفوتور ونقول ليه لا كولور يعني اللي غتكون دومينونت هي لا كولور بلونش وايت غير بهذا الشكل. شوفوا واش غادي نزيدو شي اون اوتر انفورماسيون. فحاليا مزيان نزيدو ان بادين من بادين ليفت. فغادي نجي فين هذا بادين ان بادين ليفت est égal مثلا 50 بيكسل بهذا الشكل. اونجستري ونشوف الريزولتا فينال اللي غادي يعطيني هنايا. سي بون اني وصلت هاد لابارتي. حاليا بغيت نقسمهم اون كولون، فغادي نقدر نزيد عاوتاني ان بادين توب، ولكن ماشي دابا. غادي نقسم اون 3 كولون لين رابيد ديرني ارتيكل وهاد كونتاكت هنا. نمشي في هاد المكان وغادي نمشي ندير فوتر نقطة وغادي نخدم بلو نون ديال لي كلاس اللي عندي هنايا، بمعنى اف تيري كولون. غادي نحل لا كولاد ومن بعد غادي نقول ليه ان ويد ايت ايكال 290، يعني غير قسمت لعبت ديال البودي على 3 وزلت هنا 290 بيكسل بوان فيرغول، ومن بعد فلوت ايت ايكال ليفت بوان فيرغول، ونفيرمي هاد الاشياء وناكتواليزي. سي بون في هاد لا زون هنايا. لاحظوا هنايا مزيان بالنسبه لهاد الاشياء. غادي نخدمو عاوتاني اون فوا صوبت هاد الاشياء غادي نخدمو في لين رابيد يعني في لي تيتر. نمشي لهنايا او قبل لي تيتر هاد ديرني ارتيكل كونتاكت بغيت ندفعهم واحد شويه على اليمين. هاد
دوزيام كولون تروازيام كولون نفتحهم واحد شويه اليمين. ملاحظ نفس البرانسيب تقريبا اللي خدمنا به قبيلات. غندير فوتر دياز ومن بعد لو اف تيري كولون يعني لا دوزيام كولون فيرغول ومن بعد هنايا عاوتاني لو اف لا تروازيام كولون. نحل لا كولاد نفيرمي لا كولاد ونقول ليه مثلا ان مارجين left est égal 17 pixels. نشوف الريزولتا ندير انجستري هنا مزيان يعني جا في الميليو جا تقريبا تحت هاد لو بورتفوليو ريزو سوسيال بهذا الشكل. بالنسبه لي تيتر بغيت يكون واحد ليسباس من الفوق واحد ليسباس من التحت ما بين لين رابيد وما بين الفوق وما بين هاد لو كونتوني. فغادي نمشي نوت باد بلس بلس غندير غير اونطري هنايا فوتر H3 ملاحظة H3 حقاش لي تيتر مكتوبين في دي H3 وندير هنا مارجين بوتوم 2.7 بيكسل و ان مارجين مثلا توب من الفوق على سبيل المثال غادي ندير 13 بيكسل انجستري وغادي نشوف بحال هكا مزيان يعني كاين مارجين الفوق و ان مارجين لتحت. حاليا غادي ندوزو لهاد لي ليان اللي عندنا هنايا. اول شيء غادي نحيدو النقاط ديال لي ليان ونديرو ان بوردر باتام بما يكون من التحت بحال هاد الخط اللي كاين هنايا زائد ان اسباس ان مارجين باتام بيناتهم ويكون الخط قاصح. غادي نخدمو هاد الاشياء كاملين خطوه وحده. غادي نجي في هاد المكان فوتر دي ال اي اول شيء باش نحيد الخط ليست ستايل تايب ونقول ليه نون بحال هكا نو زائد بوردر باتم بما يكون عندي ان تري من التحت ونعطيوه ان بيكسل سيلفر سوليد سيلفر بحال لو غري يعني زائد هنايا مارجين باتم مارجين باتم مثلا باش يخلي واحد ليسباس من الاسفل 5 بيكسل ومن بعد فونت ويت بولد بهذا الشكل. غندير لو تيست فهنايا مزيان ومارجين لاحظوا باتم هو هذا ليسباس ما بين اكوي وهاد بورتفوليو بوردر يعني بوردر باتم وهذا الخط اللي كاين هنايا. فهنا غادي نخدمو في هاد لي اللي عندنا هنايا يعني غادي نبدلو لا كولور ونحيدو لو تري اللي تحت منهم. متنقصدش هاد لو تري ولكن لي تري ديال لو ليان. فغادي نرجع لهنايا فوتر لو في هاد المكان تكست ديكوراسيون غادي نقول ليه نو ومن بعد كولور بحال هكا ونشوفو لا كولور يعني اللي غادي نخدمو بها. غادي نمشي ريزولتا فينال غادي ننزل هاد لا كولور اللي كاينه بيبات ونمشي فقط نكليكي على هاد لا كولور كوبيي ونرجع لهنايا كولي اوتوماتيكمون انجستري ونشوف لو تيست ونجي في هذا المكان اللي عندي هنايا. فهنا مزيان فلاحظوا هنا كلشي رجعوا مثلا كاع لي ليان باغ ديفو في الاول قلت الفوتر لا كولور يعني ديال لو تكست تكون كامله بالبيض. هنايا جيت غادي نمشي نوت باد بلس بلس غادي نمشي هاد الخطوات فين كتبت لا كولور. هنا لاحظوا فوتر شنو قلت ليه لا كولور تكون بالوايت يعني كامله تكون بالبيض. هنا جيت درت استثناء قلت ليه لا فوتر لو غادي يكون مثلا بهذاك اللون اللي درت ولكن في الريزولتا فينال غادي نمشي لهنا شنو عندي لا دوزيام كولون هادو بالبيض. بمعنى غادي نمشي لهنايا غادي نقول ليه فوتر ندير لو دياز اف كولون 2 لو ومن بعد ندير اونطري باش يكون اسباس تكون هنا الكتابه في الوسط ومن بعد نقول ليه كولور est égal white بهذا الشكل انجستري وندير لو تيست. هنايا مزيان بهذا الشكل. في هاد لابارتي ديال الفوتر هنا هاد التوتوريال ديال tuto.com في خاصها تكون لتحت. علاش جات لهنايا حقاش كاين ان فلوت فغادي نرجع كوتي HTML في هاد لو بي وغادي ندير اون كلاس
كلير بهذا الشكل انجستري، ونجي لهنايا ونجي في هذا المكان، ومن بعد غادي نقاد على اساس نجي في هذا المكان في الوسط. فغادي نخدموا هاد الاشياء، غادي نجيبوا لي زيكون عندي الياهو وجوجل تقريبا نفس البرانسيپ اللي كاين هنايا. غادي نمشي وندير فوتر دياز كولون اف، سمحوا لي غلط، اف كولون 3، من بعد ندي لو ا 2 بوين before هنا content يعني بحال قبيلات URL، غادي نمشي نجيب l'image point virgule، l'image عندي ديال ياهو هي اللي ولا واقيلا لا ما غلطش، كوبيي ونجي في هذا المكان ياهو بوان بي ان جي. نفس برانسيپ اللي درنا قبيلات vertical align، غادي نمشي ندير لها كوبي كولي vertical align هي هادي، وزايد نزيد معها حتى المارجين يعني كامله غادي نجيبها بحال هكا. enregistrer ندير لو تيست، نمشي اكtualiser، فجا هنايا مزيان بهذا الشكل. شنو باقي لي؟ باقي لي على اساس نزيد هنايا في لاصه ياهو تكون عندي ديال جوجل، غادي نرجع نوت باد بلس بلس فوتر اف كولون 3 لو ا، يعني غادي نخدمو بدي سيليكتور ادجاكسون. ولاحظوا هنايا فين بغيت نمشي، بغيت نمشي لهاد لو ا اللي كاين هنايا، فشنو غادي قلت ليه فوتر دخل لا كولون 3 سير لو ا هو هذا، وما نجيش ندير لو ا خطا ماشي بحال قبيلات. لاحظوا شنو عندي هنايا بي ار، بمعنى خاصني نقول لي ا زائد بي ار زائد لو ا هنايا. لاحظتوا هذه الكتابه ديالها، بمعنى باش تمشي هاد لو ا بحال لو شومان فوتر كولون 3 سيف لو ا هو هذا، تابعوا لو بي ار هو هذا، ومن بعد عاد غتوصل لو ا اللي كاين هنا. نجي ونديرو 2 بوين بيفور نحل لي زاكولاد، نفيرمي لاكولاد، غندير كوبي كولي لهاد لو تكست، ونمشي نبدل فقط نجيب غير لو نون ديال ليماج اللي هو تماك شنو غادي يكون جيميل. بهذا الشكل غادي انجستري، نمشي ناكtualiser، فهنايا مزيان هاد الناحيه. فغادي نزيدو شيء اخر، مثلا هنايا نخلي واحد شويه ديال ليسباس ما بين لو باراغراف وما بين هذا اللي عندي هنايا. فغادي نرجع نوت باد بلس بلس فوتر دياز لو اف ومن بعد كولون 3 لو بي، وهنا فقط ان مارجين بوتون، ونعطي على سبيل المثال 7 بيكسل pour le test، 7 بيكسل enregistré مزيان. هنايا شنو باقي لي؟ هاد التوتوريال ديالك tuto.com، فغادي نمشي على نوت باد بلس بلس فوتر، ولاحظوا هنايا بغيت نمشي نيشان هاد لو بي اللي كاين هنايا. انا في الفوتر عندي هنا ديف هادو، غادي ندير باش تسهل الشرح ندير تابولاسيون، عاوتاني دوزيام ديف تابولاسيون، هنايا تروازيام ديف تابولاسيون، عندي لو بي هنايا باش نمشي نيشان لهنايا. هذا سي ان اونفون، كاين فوتر عندو لو بروميير اونفون ديف، دوزيام اونفون تا هو ديف، تروازيام اونفون ديف، و البي تا هو لو كاتريام اونفون. غادي نقول ليه لو بي فوتر، وهنا غادي نقول ليه سيليكسيوني لونفون بي اللي كاين هنايا بهذا الشكل، يعني لونفون ديريكت ولكن من نوع بي. ونجي في هاد لابارتي اللي كاينه هنا غادي نقول ليه لا كولور، مثلا لا كولور قيل عطيتو نفس لا كولور ديال لي ليان. نشوف الريزولتا فينال توتوريال غادي يكون بحال هاد اكوي، يعني ديجا عندي لا كولور كوبيي هي هادي، غنقولها كاع حد كامله بحال هكا انجستري. زائد نزيد شيء اخر تكست الاين، بغيت يكون في الوسط تكست الاين سونتري انجستري. نمشي ندير لو تيست بحال هكا مزيان. غادي نزيدو ان فونت ويت ونزيدو ان بادينغ من الفوق باش ميجيش لاصق مع هاد الخط، يعني جوج حوايج فونت ويت
غادي يكون بولد، ومن بعد غادي نزيدو مثلا غادي نزيد ان بادين توب. غادي يكون مثلا 15 بيكسل. enregistrer ونتستي. هنا ريزولتا فينال. سي بون، عندنا الريزولتا فينال هو هذا بالنسبة للتوتوريال.